منتظر، جيب لي الدرنفيس خلنا نفتح هاي. شنو؟ الدرنفيس مو شو اسمه؟ ايه الدرنفيس، ايش بيك؟ والله الدرنفيس يعني مو شو اسمه؟ يما الو، ايه خالي قاعد يسوي بالدراجه وصاحني منتظر تعال جيب لي الدرنفيس. قلت له الدرنفيس لو شو اسمه؟ قال لي لا الدرنفيس شنو شو اسمه، حتى هو استغرب من شو اسمه. والله العظيم خالي ما جاي اكذب، تعال تاكد بنفسك، حتى صورته فيديو. خالي انت ليش ما جاي تصدقني؟ والله قاعد اقول لك قال لي جيب لي الدرنفيس، ما قال لي شو اسمه. منتظر، متأكد قال لك جيب الدرنفيس مو شو اسمه؟ علاوي ايش بيك جاي ما جاي تفتهمني؟ قاعد اقول لك والله قال لي جيب الدرنفيس مو شو اسمه يعني. الو ها عمي، ايه هو ابوي قال لي جيب الدرنفيس ما قال لي جيب شو اسمه. ايه قاعد اسمعك. ايه خالو هو قال لي جيب لي الدرنفيس، يعني انا مصر على هذا الشيء، يعني والله ما قاعد اكذب، انتم ليش تكذبوني كلكم؟ اي والله ايش بيك؟ ايه مصر مصر، ايه دقيقه، والله العظيم يعني انا ما قاعد افتهم شنو هاي السالفه، يعني كارثة كارثة في سبيل شو اسمه. ايه والله يعني دوختني، يعني عقل ما ضل براسي من وراء هاي السالفه، يعني شنو ابوي يجيب الدرنفيس، وين ابوي وين شيء بالموضوع؟ اي والله والله. 10 بتوقيت بغداد. وفي لحظة غير مسبقة أبو منتظر قال منتظر جيب لي الدرنفيس بدل ما قال له جيب لي شو اسمه أثناء تصليح للدراجة. وينضم إلينا منتظر شخصيا ليتكلم حول هذا الموضوع الخطير الذي يهدد الأبوية. تفضل عزيزي منتظر واشرح لنا حول هذا الموضوع، وهل حقا قال لك أبوك جيب لي الدرنفيس بدل ما قال لك جيب لي شو اسمه؟ أهلا بك خويا، أهلا بك. إيه خويا الحادثة حقيقية 100% بدون أي تلفيق. أبوي قاعد يسوي بالدراجة يوم الجمعة وصاح له منتظر جيب لي الدرنفيس. قلت له أبويا متأكد الدرنفيس؟ قال لي إيه الدرنفيس. قلت له يعني مو شو اسمه؟ قال لي إيه مو شو اسمه الدرنفيس. وإحنا متعودين على أبونا يقول لنا جيب الشو اسمه، تقول له شنو هو الشو اسمه؟ يقول لك ولك الشو اسمه ذاك على شو اسمه. قل له أبويا شنو هو الشو اسمه؟ يقول له ولك ذاك ابن النعال الشو اسمه. من قال لابوي جيب الدرنفيس انا انذهلت ولسه ما مصدق، هسه ميت من البرد والدنيا صيف، وخابرت كل اهلي وجيراني وعماتي وبيبياتي وكلها مذهوله بهذا الخبر، ما قاعد يصدقون، قاعد احلف لهم وانا صايم ما قاعد يصدقون والله العظيم يا اخويا. شكرا لك عزيزي منتظر، مشكور خويا لاستضافتك لي بهذا برنامجك. والله العظيم من سمعت هالخبر تفاجأت كلش، يعني احنا متعودين على ابونا يقول جيب شو اسمه، شنو هاي؟ والله العظيم من سمعنا بهذا الخبر تفاجأنا، والله احنا متعودين على ابونا يقول جيب شو اسمه، جيب الدنفيس، شنو درو؟ والله العظيم صدمة للجميع. اي بيبي هو ابوي نفسه اللي هو ابنك قال لي جيب الدنفيس ما قال لي جيب الشو اسمه، يعني ليش تكذبوني وانا صايم؟ ما والله ما اكذب، انا صايم شلون اكذب؟ بس قولي لي. ها منتظر وين شو اسمه؟ شنو؟ ايه شو اسمه جيبه وتعال. شو اسمه؟